السلام عليكم الإخوان والأخوات، مرحبا بكم في قناة تربية الغنم بشمال إسبانيا. كيف الأحوال؟ كنتمنى من الله يكون كل شيء بخير وعلى خير، أحبكم في الله. تحياتي لكم جميعكم، كنحييكم بزاف وكنشكركم على الثقة ديالكم والدعم لهذه القناة المتواضعة. بارك الله فيكم وأشكركم جزيل الشكر. تحياتي الأخي حميد مراقين يوم الماعز، تحية ليك أخي الكريم. كان سقساني واحد الأخ، خلى لي واحد الكومونطير على حسب هذاك الفرخ الحسون، كنقولوا ليه حنايا سطيلة في البلاد. الفرخ هذاك اللي كيبقى يزوي بزاف، هذوك اللي كيتباعوا كيديروهم في القفوزة. قال لي واش كاينين عندكم هذوك الافراخ الحسون؟ كاينين اخويا، موجودين هنايا بزاف كاع وزواونين، ولكن ما كنعرفش نشدهم. انا عندي واحد خويا نيت شافهم هنايا وكان كيشدهم في المغرب وعرفهم، قال لي خاصني الكوله ديال الفيران باش يشدهم. والله اعلم هادشي اللي قال لي، ولكن انا ما عديش عليهم خبره اخويا. الاخ الى شفت الفيديو وسمعت بالله راه كاينين هاد الفراخ هادو هنايا موجودين هنا في هذه المنطقة هذه، ولكن باش نقول لك الصيد ديالهم انا ما عمري ما صيدت الفراخ اخويا. كيكونوا موجودين هنايا، جيت الشجار، كاين شجار هنايا. هنا ما كيكونوا جدرة، ولكن كيكونوا جيت شي شجار لهيه، بحال هذاك الشجر اللي تمايا. كاين شجر منه من لهيه كيكونوا تمايا تبارك الله بزاف، كيكونوا ب 10 12 20 كيكونوا مجمعين، كيمشيو مجمعين ويحطوا مجمعين، ما كيتفارقوش. بارك الله فيك اخي على هذا السؤال، وانا جاوبتك. نتمنى تشوف الجواب ان شاء الله بحول الله. وسقساني واحد الاخ تا هوايا، قال لي يا مسكين علاش ما تهزش معاك الماء؟ راني كنهز معايا الماء الاخ، كنهز معايا الشكاره، غير بعض المرات كنكون حاطها وصافي. اما راني كنهز الشكاره ديما كنديها معايا على حسب فيها الماء، فيها طوينين، فيها شويه ديال الفروته. راكم عارفين بنادم كيجوع ضروري الماء راه مهم. انا في رمضان كاع وكنهز معايا الماء ما كنطيقش، سبحان الله العظيم، والله ما نكذبش عليكم الخوت. في رمضان وكيكون الحراره كندي معايا ضروري الشكاره، وكندي معايا قرعه ديال الماء. و راكم عارفين الاخوان، ضروري من الماء مهم. تعرفش اشنو غادي يوقع ليك وانت يا راعي الغنم عير في الجبل، بالاخص في بعض المرات في رمضان كنكونوا في الجبل. هذاك الجبل اللي كيبان لكم لهيه كنكونوا فيه تمايا، ما كاين لا ما لا والو، كاين عا الحجر والربيع قليل. اما مني كنكون هنايا قريب القريه فين كنسكن ما عنديش مشكل، واخا نجيب معايا الماء واخا ما نجيبش معايا، ما كاين الماء في الساقيه الديز تمايا لا. ما هو المهم الراعي الغنم مهم. دي معاك الشكاره فيها اميها، فيها شي حاجه ما تاكل، وراكم عارفين. والعصيه ضروري، من العصيه راها مهمه هي، تك عليها الانسان مره مني يوقف يستريح شويه. من الله الجو زوين الاخوان، اللي خرجتها بكري شويه هي بدات كتشبع، بدات كتجمع. هاد البلاصه كان فيها الربيع بزاف، كلاتها سبحان الله العظيم ما خلات فيها والو. هي كانت بيته كتاكل وسط القوق. سقساني واحد الاخ من الجزائر على حساب هذيك الشبكه ديال الضوء، هذاك الراعي الالكتريكي، قال لي واش يقدر يحمي الغلم من الذئب؟ والله ما نكذب عليك خويا، والله اعلم ما عنديش هاد الفكره هادي. هو المهم الغلم راه ما كتخرجش منه، الا حاولت تقيس غير الشبكه راه كيضربها الضوء كترجع. المهم هي كتحتارمو اصلا، عارفه فيه الضوء ما كتقربش عنده، واخا ما ديرش كاع الباتري. شحال من مره ما كنديرش ليها الباتري، كنبني غير الشبكه وكنديرها وسطها صافي، عارفه محتارمه القوانين ديالها حتى ولفات. والذئب ما نكذبش عليك اخويا، الا جا اول مره وما عارف الشبكه غيضربوا الضوء غادي يرجع، غيبقى يخاف منها. يقدر يمكن هاد الخدمه هادي لنفرض الكلاب، عندي انا الكلاب مني كنكون ندرب فيهم كيبقاو يخافوا منها، الا ما تعلموش ينقزوها ما يدخلوش عندي. لا دخلت وسط الشبكه الا لما حليت لهم الباب.
عندي هذا الكلب هذا الحمار هذا كينقصها، واخا نكون مديماري الباتري ندخل انا وسطه، هو كينقصها وكيدخل عندي على حسب هو دربته هكا كينقصها. عندي واحد الكليبه ما كتنقصهاش، الا ما حليت ليها ما تنقش، كتحاول تبغي تدخل من وسطها كيضربها الضوء صافي كترجع. والله اعلم اخويا. سقساوني عاوتاني الاخوان على حسب الغنم راها صافي راها شبعات سبحان الله العظيم. سقساوني الاخوان من المغرب على حسب واش كيتباع هذيك الشبكه في المغرب، وهذاك الراعي الالكتريكي واش كيتباع في المغرب ولا لا. الله اعلم اخواني، ما عنديش هذه المعلومه هذه، لازم بنادم يطلع محالش. الله اعلم، ما نظنش انايا كيتباعوا الله اعلم في المغرب. وإلا خصو شي واحد هذا الراعي هذا من اسبانيا نقدر نصيفطوا ليه ان شاء الله بحول الله. ولا الا سخر الله بنادم بغى يجي للمغرب وخاص شي واحد الراعي نجيبوا ليه، ما كاينش مشكل، الدنيا هانيه. نتقداه ليه ونجيبوا ليه، ولا نتقداه ليه ونصيفطوا ليه مع موالين السلعه، راه كاينين موالين السلعه كيهبطوا من هنايا للمغرب. بارك الله فيكم، كنتمناو نتساعدوا مع بعضياتنا كاملين على قدر المستطاع. ندخلها تبدل الصباح هنايا عاوتاني، الا بغات تزيدها شي شويه تاع الماكله. ريو ¿dónde estás؟ ريو مال شبعانه. الغلم مني كتكون جيعانه غير كتوصلها للبلاصه فين غاديه تاكل كتدخل تجري، الا ما دخلاش تجري راه ما فيها لا جوع لا والو. بلايسا ما كان فيها الجوع كما توصلها للبلاصه اللي غاديه تاكل فيها كتدخل تجري سبحان الله العظيم. ولكن مني ما كيكونش فيها الجوع داخله ولكن كارهه باغا تدخل وما باغاش تدخل. بين الله بينك بين aquí anda el río. Ven aquí anda el río, ven. Ven aquí, ven. زيد دوز من هنا، زيد من هنا زيد. Ven aquí, ven. دوز من هنا زيد. زيد. Vamos. Quieto. هو والله ريح ثما، جلس ثما، كيتو هاي. انا نقول ليه اجلس، هو اجلس. يلا بين ثما بين. كيتو هاي. موي بيان. هذا راه بروفيسيونال. Vamos. Quieto. Ven aquí, ven. Toma. Quieto ahí. Muy bien. Ven aquí, rollo, ven. Ven aquí, rollo, ven aquí. Vamos, ven. Quieto ahí. Quieto ahí. Muy bien. سقساني واحد الاخ حتى هو مسكين على حسب باش يعلم، قال لي كيف نقدر ندرب الكلب على الغنم. الكلب الاخ الا ما عندكش شي كلب اللي مدرب باش يدربوا ليك حاول تخرجوا معاك ديما مع الغلم، واخا تهزو غير في يدك الا كان باقي صغير راه يتدرب هو بوحدو. كيشوفك انت كيفاش كتغوت على الغنم وكتجري عليها وكتردها، هو غادي يتعلم منك. علمو نتايا، حاول تعلمو نتايا. الا عندك شي كلب اخر معلم راه يعلم لك، اي كلب شتيه ليه غادي يعلمو ليك. متفقين؟ ولا ما عندكش الكلب اخويا كما قلت لك ديه معاك نتايا وتحاول تعلمو نتايا على السيستيم ديالك. دير براسك انت تخدم مع الغلم نتايا، كيف ما كترد الغلم كتمشي تردها، وهذاك الشيء هو كيتبعك، هو كيبقى يشوفك كيفاش انت كتعامل مع الغلم، كيولي يتعامل معها كيما كتعامل معاه نتايا. بارك الله. نوصل المعلومه للاخ اللي باغي يدرب الكلب، اللي قال لي باغي ندرب الكلب على حسب يعني الغنم. حاول تقلب على الكلب اللي يكون راسه ديال الغنم اخي، ما تدربش اي كلب. راك عارف الا ما كانش الراسه مزيانه ديال الغنم ما غاديش يخدم يدرب ما يدربش، غادي يعيط. شوف الكلب اللي يكون صالح ديال الغنم، الله يقع بالغنم ما لايق بشي حاجه اخرى. نتمنى نكون فتك ان شاء الله. بارك الله فيكم. ها الكليب ديالي ها هويا جبد مع راساتو كيشوف.
شوف يا بنص عين مالك تدوي. ها تدوي ما كتبغيش المشاهدين ديالي ما كتحبهمش؟ راه نوريهم سنيناتك. وريهم سنيناتك زيد كيات زيد. شوف سنينات راني محيد ليه النيبان شتيهم قطعهم ليه الطبيبه ملي كان العام اللي فات دقات ليه البرا هذا عاد قطعناهم ليه. كان صعيب كان واعر كان قبيح. دابا خاصني نعيط ليه عنده واحد جزريحه في رجلو وغادي وكتكبر. ها شتيه ضرباتو شي حاجه واقيله في رجلو كيبقى يلحس فيها. خصني نعيط ليها تجي تشوفو ان شاء الله بحول الله. الجزريحه هذه غادي وكتكبر ليك الرؤيه. ها اش كيعجبك؟ قول لي انت واش كيعجبك الغلم ولا الماعز؟ ها تدوي هادو طوال سبحان الله العظيم. هاد الكل ماموش عندنا الريو بينك نضحك معاك بين. قلت لي سير الحاشي وثم غادي طاير نضحك معاك اجي فين الريو بين سبحان الله شحال كيفهمون ما شاء الله. هما كيوردوا هادو يلاه صايبوهم عير جداد هاد العام هذا على حسب باش نبقى نخلي انا الغلم هنايا تبقى تورد. كاينين 3 بحال هادو باش ما تبقاش تضارب عليهم. هي كتورد والمدايز المدايز كتسمعوا فيه هذا يلاه صايبوهم عير هاد العام هذا ما كانوش من كيعمر كيتسد راسو. كان سولوني شي اخوان من الجزائر بارك الله فيهم على حسب واش الغلم متجوزه ولا هي دايره هكا، واش جزيناها ولا ما جزيناهاش، ولا هي ما عندها الصوف. لا عندها الصوف اخواني. دابا راه ما عندها الصوف، راه حنا جزيناها في شهر 4. دابا راه بدا كينوض ليها شويه ديال الصوف، راه هو كيبان الحموريه بدات كتطلع. جزيناها في شهر 4 دابا راه شهرين هذه والزياده على حسب الحال. مني كيسخن راكم عارفين الصيف ضروري ما تجز. وكاينين الخروفات اللي ما جزيناهمش ديال هذا العام بحال هذه على حسب ما عندهم الصوف بزاف. بارك الله فيكم. هاد الغلم هادي عندها الصوفه بزاف على حسب. هنا المنطقه بارده كتكون عندها الصوفه بزاف. راه حنا غير كنجزوها في الصيف باش ما تمحنش على حسب الحال. سخون باش تعيش مرتاحه تدوز الصيف مرتاحه. يوصل البرد راه غيكون عندها الصوف ان شاء الله بحول الله ويكبر بزاف. راكم غادي تشوفوها. بارك الله فيكم. هي جات هنا تورد. وبارطاجيو الفيديو الاخوان. هاد القناه ديال تربيه الغنم بشمال اسبانيا. ما تنساوش ديروا سبسكرايب ولايك. ومرحبا بكم من جديد. تهلاو ليا في راسكم.